يا مساء الفل. ازيكم عاملين ايه؟ انا نسمة ودي قناة نستو تورتن. بنعمل مع بعض 3D كيكس، والنهاردة هنعمل 3D كيك فستان الحامل. تورتة سهلة جدا وشكلها شيك جدا، وان شاء الله كلكم تعرفوا تنفذوها. اول حاجة هبدأ بيها في التورتة او في الكيك بتاعتي هي الشوز بتاعت البيبي، لانها تحتاج تنشف، فانا هعملها الاول واسيبها تنشف على بال ما اعمل التورته. فانا عندي التول اللي بتعمل الشوز بتاعت البيبي دي، ممكن نلاقيها في اماكن كتير، ممكن نلاقيها على امازون، ممكن نشتريها من اي محل. بنقطع بيها من عجينة السكر، وبعدين نبتدي نلزقها بشكل معين لحد ما تكون الشوز اللي احنا عايزينه. بعد ما خلصت الشوز هسيبه على جنب، وابتدي اعمل في الكيك نفسها. طبعا الكيك نفسها انا محتاجة 3 كيكات، واحدة حجمها كبير واتنين حجم اصغر شوية يكونوا قد بعض. وبعدين هبدأ احشي كل كيك فيهم بكريمة الزبدة. وبعدين هبدأ اغطي الكيك نفسها بأول طبقة من كريمة الزبدة اللي هي الكرامب كوت. هسيبها ترتاح شوية في التلاجة، وبعدين أبدأ أحط تاني طبقة من كريمة الزبدة.
وبعدين احطها على الكيك بورد. بعد كده هبدأ اعمل عجينة السكر بلون البشرة. اول حاجة ده الجزء الباين من الجسم، وهبتدي ألزقه على الجزء العلوي من الجسم. بعدين عملت رجل بيبي لزقتها على البطن عشان تكون بارزة من الفستان، ان كأن دي الدروب بتاعت رجل البيبي. بعدين عملت الفستان لونه أزرق ولزقته على بقية الجسم. وبعدين بدأت أعمل شريط حوالين الوسط يكون لونه أفتح شوية من لون الفستان، وكمان عملت له فيونكة. والفيونكة عشان تفضل شكلها مظبوط أنا حطيت لها منديل جواها من الناحيتين وسبتها شوية تنشف على الشكل ده عشان تكون الفيونكة شكلها منفوخ شوية. بعد كده لزقتها على الشريط على وسط الفستان، وبعدين لزقت شوية فراشات على الفستان يكون شكلهم ظريف. وبعدين حطيت جنبها الشوز بتاعت البيبي. وده الشكل النهائي لتورتة فستان الحامل. أتمنى تكون عجبتكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان توصل لكم كل تورتاية جديدة. باي باي.